بيناتهم، voilà. واه. حكمني ال choc، خليته حتى كي دخل العشية. واه. خبطتها له في وجهه. قال لي نخرج، قلت له وين باغي تخرج؟ قلت له ولا عندك rendez-vous مع صاحبك فلان، ال nom تاع الفيسبوك هذاك. صفار من وجهه، ما بقاش كاع واش يقول. واو. بعد خرج directement، ما قال لي حتى كلمة. واو. بعد العشية كي دخل جا زعما يحكي معايا، انا قلت له ما عندك ما تحكي معايا، قلت له كل واحد في جهته. غير طلاق اللي يكون كاين بيناتنا. بدا يبكي كيما طفل الصغير. واه. بدا يخبط في روحو. واو. يبكي. اش يسمعوا فيك؟ الو. قلت لك بدا يبكي. يبكي شغل بدا يضرب في روحو، كيف فهمتني؟ يفكر في روحو. يبدا يقول لي انا je sais pas شنو ندير ولا تمنى ما تروحيش تخليني، بدا يخلطها كاع voilà. رخصتو ما خليت فيه والو، ودوكا كل واحد راه في جهة. راكم في ال même toit؟ في ال même toit، mais كل واحد في chambre tu vois. هو راه قدامك؟ وش هو التبرير اللي عطاه لك؟ علاش دار هاد الشيء؟ قال لي مانيش عارفه انا راني ندير هكذا، قال لي je sais pas، قال لي انا ماشي هكا، ما على باليش شنو ندير. وانتيا كي يرقد معاك وكاع normal؟ Normal oui normal. كان يديرها مين كان عازب؟ كان يديرها مين كان عازب؟ C'est-à-dire؟ يعني كي كنتي تخرجي معاه ما كنتش مشتي فيه متبدل والو؟ Non bon كي كنت نخرج ما مش راح نكذب عليكم. ما تسمعينيش من ال live، سمعيني من التليفون please، ما تسمعينيش من ال live، سمعيني من التليفون. قلت لك اختي شغل كي كنت نخرج معاه زعما شغل normal، كي فهمتني شغل يبان راجل يبان bien، فهمتيني. وهذا اللي معاه وقيتيه مع OK ماما، وقيتي غير مع هذا ولا شاه؟ Juste هذا c'est tout، و juste les discussions، وبدا يحلف ويلاخر بلي كاين غير des discussions بيناتهم وما يعرفوش الصح. قال لي لا la situation هادي عندها واحد 10 mois هكا كملي راه يحكي معاه. واش غادي ديري معاه؟ Je sais pas، انا دوكا شغل bon باش نسمح له je peux pas. شحال عندك من عام تيا؟ شحال عندك من عام؟ هضري normal، هضري normal. شحال عندك من عام؟ 26. شحال تشوفي كاميرا نشوفك؟ نشوفك غير انا. 2 minutes برك. اجي تشوفي مدام، خاطش انا ما نبغيش هادو اللي متبعتهم. الو putain، ما تافيشتليش، ما تافيشتليش. عاودي تشوفي، طفي الكاميرا، عاودي بعتيها لي. صاي شفتك يا عمري صغيرة. صاي طفي كاميرا بنتي، صاي طفي. ويا صغيرة. الو. وانتي عاودي تشوفي، عاودي شعلي لي تشوفي. وعلاش درتي خمارك؟ راني برا، c'est pour ça. كي وادية بصح باين نشوفك غير انا. عاودي تشوفي. الو، قلعي تشوفي الخمار. ايه مسكينه، صح حبيبتي، صاي طفي طفي. مسكينه واضيه، مسكينه واضيه. واش دار الصالح حوجيانه، ربي كشفه. الو. Oui, je sais pas, je sais vraiment pas quoi faire، ما على باليش. روحي لداركم عمري، هذا كاع ماشي السيد اللي تقعدي معاه. سمعتيني بنتي؟ الو الو، مانيش نسمع فيك، مانيش نسمع فيك. قلت لك le problème c'est que ما عنديش الوجه اللي نقابل به دارنا، tu vois. خبريهم. Genre هاد السيد c'est moi qui l'a choisi، ماشي زعما. حريره، كاينه حريره فلفله، جبديهم، جبدي كاع، جبدي لها كاع هذوك. شنو قلتي لي بنتي؟ قلت لك le problème c'est que هاد السيد c'est moi qui l'a choisi، كي فهمتني؟ واه. Donc genre انا اللي قلت لهم voilà هاد السيد مي حابة نكمل معاه حياتي. Donc après 8 mois de mariage. شحال خرجتي معاه؟ بصح شحال خرجتي معاه؟ كنا نخرجو، mais باش نكون صريحة معاك، كان يحترمني، tu vois, il me respecte vraiment، genre les limites ما ديباسيناهمش. واه بصح شحال من عام، شحال من عام تتعرفيه؟ 8 ans، presque 8 ans. 8 ans. 7 ans et quelques، donc décembre نقفلو 8 ans. انت شحال عندك من عام؟ 26. ايوا ملي كنتي تعرفي شحال كان عندك من عام؟ كنت في ال lycée هكاك. وراكي بالكرش؟ Non. خبرتي داركم؟ Non. لو كان تطلقي تروحي لداركم فهميتك يقولوا العيب فيها هي. لو كان تقعدي معاه وتجيبي الاولاد ال risque على اولادك. Non non non، قلت لك non non، قلت لك كل chacun de nous راه في ال coin تاعو، chacun de nous راه في chambre، كي فهمتني؟ وش قال لك هو؟ شا قال لك؟ يضل يحلل ويبكي ويدوموندي في les excuses que ما على بالوش واش راه يدير، que c'est une erreur وراه داير plusieurs erreurs زعما، وهو راه حاب كي شغل يخرج من هاد الطريق العوجه et tout. هو خدام؟ هو خدام؟ Oui. إيه و la discussion شا قال له؟ إيه déjà خرجوا مع بعض ولا ما داروا والو؟ Non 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 non، على حسب la discussion. غير في التليفون، غير في التليفون. ايه. ايه هيا سمحي له، شوفي. هيا سمحي له. Je sais pas من بعد كيفاش ندير فيه confiance. روحي تشوفي حداه، روحي تشوفي حداه نسمع. ودوك راه عارفك بلي كتهضري معايا؟ Non. روحي تشوفي حداه هضري معاه. مش هنايا خرج. ويروح يصلي؟ ايه يصلي. Est-ce que لقيتي غير مع هاد الراجل ولا لقيتي علاقات بزاف؟ Non non non، juste هذا. ال mot de passe تاعو نعرفو ça fait longtemps، tu vois، زعما ما فهمتش. على بالو بلي نعرف ال mot de passe تاعو، mais j'ai pas l'habitude d'ouvrir الفيسبوك تاعو عندي tout، كي فهمتني؟ تقدري تسمحي الانسان داير هكا؟ تقدري تسمحي الانسان؟ شا يقول له؟ يقول له اروح ندير فيك ولا ديني يدير فيا؟ كي شغل comment dire يا ربي، bon par exemple شغل est-ce que بعث لي les photos، tu vois، il demande des photos sexuelles. تاع بوعين، تاع بوعين. كيفاش؟ تاع بوعين يعني تاع الراجل. اي oui، يقول له بعث لي les photos. واه. Bas-ventre et tout، كي فهمتني؟ واه والاخر يبعث له. C'est tout. انا واش ما ديرو فرصة اخرى، يمكن par curiosité دار هاد الشيء، اعطيه فرصة اخرى. الدعري، بصح اعطيه فرصة اخرى. ما تطلقيش وانت عندك 8 شهور تاع زواج. راكم في مجتمع متخلف يحتقر المطلقة ويحقر المراه. شو باغي نقول لك حبيبتي؟ يعني انا je préfère نعيش مع واحد عطيطيو وما نروحش لدارنا يقعدوا يهضروا في دارنا ويهضروا فيا. والله والله قلت لها وحده طلقي. علاش madame؟ madame، la voix، la voix، la voix، la voix. رفدي التليفون، رفدي التليفون، رفدي التليفون. قلت لك. انا je préfère تعطي فرصة اخرى ويعرفك باللي راكي قابض عليه دليل ويعيش كل مدلول تحت كراعك، ولا انك تولي لداركم تعيشي انت كل مدلوله امام المجتمع وانت ما كيش قادرة même pas تخبريهم واش صرالك واش شفتي بعينك. ما يامنوكش، هو يكذبك وما عندكش même pas الحق لانك اخترقتي هاتف ماشي تاعك. يعني قانونيا ممنوع، فهمتي؟ ومجتمعيا الرجل قوام على المرأة، فهمتي حبيبتي؟ في مجتمعنا فقط. اما لا ولي avec شروط. سمعتي؟ سمعتيني؟ ها ردي التليفون. امني مازالني sous le choc. شغل هاد الانسان ça fait longtemps ملي نعرفو، شوفي كيفاه كان bien معايا، il était doux، شغل كيفاش ولا هكا؟ مفهمتش. اختي، هذه حاجة تخصها هو، ما على باليش. انا راني نقول لك تصرفي معاه، OK؟ choc ماشي choc. هذه ما شتيش، هذا ما شتيش لابس، هذا لقيتيه داير conversation تاع علاقة حنسيه مع رجل. يعني bien sûr غادي تقعدي في ال choc عام، ماشي غير دروك ولا غدوه. انا راني نقول لك كيف تتصرفين معاه حبيبتي. يلا تعالي لي في روحك. شكرا على الاتصال. الله يعطيك الخير. ولا شاقر جماعه، انا à sa place je préfère de rester avec un مقنبع que d'aller chez moi ou vivre l'horreur. Voilà. Allô؟ Allô؟ الو. واه. الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله.